وصدر لها مناعة ما هو ضد الصناعة. بينا سيدنا محمد الحق نحن بأمانة قديم الأنبياء. إذا لا نبتعد كثيرا عنك كشخص، ولكن نبتعد قليلا عن الموسيقى وعن الإنتاج الموسيقي في هذه المرحلة. ولعل هذا السؤال يهم أكثر قارئات تقدما من النساء. من الملاحظ ما شاء الله الأناقة واختيار الأثواب والملابس الجميلة مختلفة نوعا ما عن الطابع العام الغناء. شنو السر ذاك؟ وشنو ابتعادك عن ملاحظ الخياطة وملاحظ التقليدية؟ كنت كان ورا عيد تلبسين غير مرة نادر. شنو السر؟ أنا بصراحة ما عندي نار معينة على نوع من اللباس هو دين الضوير. لا نعرف عن أساس الإنسان يا الله يعود الألوان عنده به إحساس. الألوان فيهم نوع من الجمال ما هم معتاد تناسيقهم واحدة. مهم بيدي عند منين يقدر حد تقريبا يعود يعرف يناسق الألوان ويعود هو بنفس ما تقول ظهر لي عذاب كثير من الأناقة. المهم مثلا عيت ما عندي مثلا حذر الخياطة حق ماني لباس لها. مثلا قاع أول مرة لبست لي لواتي أو شهر ولا اثنين وكنت قاع أخلي بيني معها قصة ما هي مقصودة. أنا تعرف أصلا ما نعرف الخياطة وش أكلها دام دي إحساس أويدين بالنسبة لي هم ما هم مهمين وما سبع ذاك خلاجانا هم أدنى الحالة سعر هو الشاكل. وجيت بليده وكاتي والي شفت امرأة في بوتيكو نعرفها وعيطت لي وسيت أنا هي رسالة قريبة عندي سيت أنا هي رسالة فجأة والي بوتيكو مدانة فريق عملاح بالخياطة زين وعندي ديكو دير في مرحبا سويت المرة اللي تشوف في ذاك المرحبا قالت لي هذه قالت لي ب 25 100 25 أخذت 25 قلت له 25 شهر قالت لي 25 كنت يعني جوزي ايه هو هذه الآليات قالوا لي وسوق الخياطة الخياطة قالوا لي واعر وقالوا لي قفزة نوعية. تعجبت أنا حقيقة تعجبت في قاعد بعيد أنا من الساحة ولا عندي خبر عنها ولا ذا النوع. حقيقة طاح لي الإعجاب دي قلت بعد عندي عني طبع السخاء الموريتاني والروايات قامت المراويق حلفتي يدني نقبضي في المدفع وفعلا قبضت ولبست. يا غير السبب ذا ما نلبس ما كنت مهمة عندي. المهم عندي لا أي أحيانا نلبس شيء ما هو مهم إلا ملحفة عود. المهم عندي لا أصلا لا تناسق لي كل. ما عندك تناسق اللون ومريحة والألوان مريحة حق تبغى منك جهد. ما نمر لا عندي إحساس تبعي إحساس لا عندي إحساس كل مرة نعود عندي إحساس اتجاه ألوان معينة. المعلومة كلمة اعتذار إلى من تقدم اسمه شي شخصي قد نقول عني أقدم توبة لله تبارك وتعالى. اعتذار لماذا؟ أعتذر لله تبارك وتعالى ولكن ماني حاسة بإني الحمد لله من الناس اللي الشين عندي ذا حتى يعود يزلق بحد والله بيني مشكلة مع حد والله طاح في خلاف حد. ما نعرف عني بعد لست معصومة بيدي دائما مثلا طبيعة الإنسان وطبيعة الناس. قد نعود وظللت في ياسر من الأشياء اللي شاعت لي ربما مشاكل ماضية وقد نعود مثلا شاع لي يعني أنا ظالمة وغير نعرف عني أنا الفضل اللي فيه سمعت وقطع عني يك الجهات اللي ظلمتني أنا ما قطعت تدرتني وأنا بعد مثلا إذا عدت اللي قط طلبت أي رجاء يسومه والله قط رحت بخلاقه مستعدة طبعا إني أعتذر هي اللي الاعتذار يلا يعود في حياتنا كبشر. يلا يعود في حياتنا كبشر اللي اللي حد ما يعتذر معناها عنه إنسان مغرور ومعناها عنه إنسان ناقص من الناحية الفكرية والأسمى ما يخالجه. حقيقة عني بعد أساسا
يلعب اللي قطع عدل شي خاسر أي حد السوم هو وما نعرف قد تقول عني التردمة اللي هي سوشي هي، ولكن أساسا بعد اللي نعرف الله عني أعتذر الله تبارك وتعالى وأتوب إلى الله تبارك وتعالى من جميع الذنوب وراجع حسن الخاتمة إن شاء الله عند الله تعالى. انحناء التقدير إلى من تقدمه. أقدر نقدر نعود مثلا الناس معينين على مثلا أشياء قدموها قد تعود عندها قيمة مهمة وفادوا المجتمع. وهذه الناس مثلا موجودة في أنحاء العالم، ليست في موريتانيا فقط ولكنها موجودة في موريتانيا وفي خارج موريتانيا. فهناك كثير من الناس أعطوا عطاء جيد جدا في جميع المجالات، حتى شخصيات دينية، حتى شخصيات مثلا ثقافية، حتى شخصيات سياسية. فأنا تقريبا أذكر بعض حالة من نيلسون مانديلا. هذا الرجل اللي خاض حياته كاملة على قدها في السجون وفي المشاكل ودافع عن شعب مظلوم ومعدله كامل عنده في الأخير عن منين قبل الحكم الملي وهو من بصفة مثلا رفيعة وخلى الشعب وصلح بينات الشعب وأصبح مثلا إنسان سلام بلا منازع. سمعت ودائما هذا الراجل عندي له نوع من التقدير اللي مثلا ما هو موجود عند كثير من الناس الآخرين. إذا تقدريها إلى كل من احترق ليضيء الآخر مهما كان جنسيته مهما كان شكله. صحيح. إذا كلمة حب إلى من تقدمها؟ منين نقول لك من مقدمتها ينبغوا البقية هم بين تريكة هون عندي الأحبة وبين لا تريكة هون وليدات توتو وليدات رائعة وطفيل رائعة. أنا من جزء كلمة حب هذه أعطيتهم وزتها لهم بالتساوي. إذا حلم لم يتحقق. حلمي يعني الكبير لم يتحقق حتى الآن. حلمي أنا اللي أحلم به وأكون راضية عندما يتحقق أنه لم يتحقق بعد، ولكن أملي كبير بالله حقيقة. وهذا الحلم ربما يكون حلمك أنت حلم أي مواطن آخر. إذا كلمة أخيرة توجهيها إلى محبينك، إلى من تطربينهم، إلى المشاهدين، إلى القراء، إلى كل موريتاني، كلمة أخيرة. كلمة حب أو كلمة أقول بصراحة ضدي أيا يعلقوا ضدي بتقدمي كثار أيا يقولوا ياسر مشي عني نختارهم ساب يفكروا في سلبيات الإنسان، يفكروا من بإيجابياته. هم أحرار نختارهم يفكروا من بإيجابياته ونختارهم يرحموا الناس شوي. أحيانا يقعدوا يظلموا الناس ويضبطوا أفكار مسبقة على الآخرين وهم ما يعرفون. من يعرفني أنا ليس موجود بينكم، لا إطلاقا، تحروا قليلا. إذن وكلمة أخيرة نقدمها نحن إلى النجمة الكبيرة وإلى الفنانة المتألقة وإلى صاحبة الصوت الشجي التي احترقت لتضيء الفن الموريتاني، التي قدمت الغالي والنفيس من أجل هذا الفن. إلى كل من يتابعنا في هذه اللحظات، إلى كل من تجشم العناء أن يشاهد هذه المقابلة، كلمة شكر وكلمة ختام. إلى اللقاء.